ليه بعد الطلاق بنقع في الفخ ده؟ طول ما انتي مركزة تثبتي إن طليقك كان غلط، عمرك ما هتحسي إنك صح، لأنك ببساطة لسه مربوطة بيه، بالتفكير فيه وبمحاولة كسب معركة خلصت من زمان. الصح مش إنك تكسبيه، الصح إنك تسيبيه. لما تخرجي من الدايرة دي، ساعتها بس هتبقي صح بجد. الموضوع مش حق وعدل بس، الموضوع وجع وكبرياء وأسئلة جواكي ملهاش إجابة. بتفضلي تلفي في نفس الدايرة. أنا مظلومة، هو السبب، لازم الكل يعرف الحقيقة. بس الحقيقة اللي محدش بيقولها إنك كل ما تركزي تثبتي إنه غلط، انت كده بتديله مساحة أكبر في حياتك، بتديله وقتك، تفكيرك، طاقتك. والأخطر إنك بتأجلي نفسك، حياتك، راحتك. مش لازم تكسبي الجدل، اكسبي حياتك. أنا ندى.